السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو كيفاش نانستاليو لو سيكسي. غنحلو النافيغاتور باسرع وقت. غندخلو للفيموير. طاق الفيموير خاصك تكري ان كونت. انا عندي ديجا ان كونت، دونك اللي ما عندوش يكرييه تكليكي تو سامبلومون على لوغين. بيسكو جي ديجا ان كونت نورمالمون غادي تدخل دابا لوغين كاستمر كونيكشن كاستمر كونيكت. دونك غادي يدخل لينا هنا اوتوماتيكمون. اللي ما عندوش ان كونت يجي كريي هنا، ساهل يدير اي معلومات عشوائيين يكتبهم. المهم هو يكري ان كونت باش يستطيع انه يتيليشارجي الايزو ديال لو اس اكس. دونك انا نتوثنتيفيا ديجا عندي لو كونت انجستري. هو كيدخل فيموير كاستمر كونيكت. باش نتيليشارجيو لي ايزو غنجيو لهنايا البرودكت. من بعد غادي نجيو هنا غنديرو فيموير فيسفير هايبرفيزور. غنديرو فيو داونلود كومبوننت. نختارو لا فيرسيون. غادي نختار انا لا فيرسيون 6. كاينه 7 ولكن غنخليو نديرو 6 حيت نقدرو نديرو ان دي بي ديال ابجريد ديال من 6 ل 7 مثلا. ندير داونلود. هنا غادي يعطيني ديجا انا انجستري. شنو تيقول لي هنا؟ ليسونس يو هاف نوت ريجستر فور ذيس برودكت. خاص تسجل على هاد البرودكت. غندير ريجستر. دونك جوب تايتل نعطيك شنو انجينيور. طيب ولا بعد يدير تاع محامي ولا مدير. هنا هادشي اينان. انا قريت اينان. شنو هي هادي؟ شوفان اي اجري سيدات. دونك ملي تسجلنا في هذا عطانا هنا التيليشارجمون ديال فيموير فيسفير هايبرفيزور. هذا 6.7 عندهم لابديت 3. هذا لابديت 2 1. المهم حنا نختارو 6. فين هي 6 افيك دي بينير 6. نختارو هادي تو سامبلومون كاع. ليسونسيال هو لو تيست. نديرو انكلو فيموير تشوز. دونك نتيليشارجيو هاد ليماج هادي داونلود. اوتوماتيكمون يقولي فين تحط هاد الداونلود. نديرو هنايا ندير ايزو. غندير ايزو نحط فيها لي زيزو ديالي تاك. دونك ها هو دار لو تيليشارجمون. لا تاي ديال لو فيشيي تاك 300. دونك سيتي رابيد. او كا او الا بغيتو تفيريفيو لا سيكوريتي بحال دابا هنا هذا شا سام على 8 7 7 تبدا ب 87 باش هذا الهاش ديالو باش كيقولك واش او كور دو تيليشارجمون اسكي لا ايتي موديفي. فوين زيب 7 زيب انا عندي هذاك لو تيستور اللي كيتيستي اللي تيتيستي الهاش ديالو. دونك غنديرو شا 1 حيت عندنا شا 1 وهو غادي يفيريفي ليا. كيف كتشوف هادي بحال زيرو اف الهاش هو هذاك. ما دارش ماشي موديف تاك تيسالي ب 277 حتى هنا كيسالي 277. دونك الفيشي لي بون. هنا تيليشارجينا الايزو. غنحملو الفيموير ورك ستيشن باش نانستاليو باش نخدمو بلو اس اكس. لي فيرتواليزاسيون فاش فيرتواليزاسيون باش نانستاليو دي في ام في هاد لو اس اكس. هنا غنفرضو اننا عندنا ماتيريال وغنجيبو هاد لو اس اكس نحطو فيه نحطو في هداك الماتيريال كو سوسوا ان اش بي ولا دال ولا نيمبورط كال سيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك نديرو تيليشارجي نجيبو هنا ونحطو ليزو ديالنا تاكس نيكست. هنا tu vas préciser l'emplacement. Donc l'emplacement نديرو في دي نديرو هنايا لي في ام فيرتوال ماشين ومعاهم هنا لي فيكسي تاك. مثلا نحطو لي الدوسي ديالهم نحطو هنايا يعني فيشي كونفيغوراسيون فيشي بي ديسك نحطو كامل هنا. داك شحال بغيتي تعطيه في ليسباس. لو فيكسي نقدر نعطيه 10 مثلا. سي جوست هنا on va enregistrer avec les fichiers un seul fichier. Donc si vous coche disque single file fichier واحد ولا بزاف ديال الفايل نديرها فيشي واحد ونديماريو لا في ام ديالنا. وهنا غادي لونسي لينا لانستالاسيون ديال لو اس اكس. في الحاله العاديه كيكون عندنا واحد الماتيريال وكنجيبو مثلا نرسم لكم بالمثال يكون عندنا واحد الماتيريال بحال هكذا. تنجيبو واحد ليكيبمون من واحد لا مارك كو سوا اش بي ولا دال ولا سامسونج ولا اللي عجبكم برونيون اللي عجبكم وكنجيبو كنحطو تنانستاليو فيه
هذاك الOS ديال اللي كيسميوه لو SXI. Dans cet OS là هو اللي كيدير لنا ديك لاكوش ديال الفيرتواليزاسيون، هو ليبيرفيزور. وفوق هاد ليبيرفيزور هذا هو ليبيرفيزور اللي تيكون في الماتيريال، وهاد ليبيرفيزور هو اللي كيخلينا كيعطينا واحد الانترفاس غرافيك اللي فوقو كنانستاليو وكنديرو لي VM، نديرو VM ويندوز، VM لينكس، بليزيور VM ديال هذا، وكنقدروا نليو معاه بلو اس اكس، نقدروا نليو واحد ستوكاج تيكون سوا بوغ سوفغاردي هاد لي VM، يعني لي فيشي دو ستوكاج ديالهم ولا لي فيشي دو كونفيغوراسيون ديالهم كيكونوا في هاد لو ستوكاج هذا هنايا، تيكون ستوكاج ناز ولا سان ولا على حسب لو تيب ديالو. هنا هذا هو الستوكاج ديالو، ماشي الستوكاج ديالو هو كماتيريال، هو كماتيريال تيكون عندو واحد الستوكاج لوكال كنخدموش به حنا، كندوزو اترافير واحد لو ستوكاج ريزو افيك ريسكازي، بروتوكول ريسكازي، كنتكونيكطاو لهداك لو ستوكاج وكنليو هنايا وكيولي يبان لينا هنا بحال سو فورم دان ديسك sur lequel كنانستاليو لي فيرتوال ماشين. وكنقدروا نزيدو ان اوتر سيكسي هنايا وكنليوه حتى هو لهاد الستوكاج، كيوليو يشوفوا بجوج نفس لو ستوكاج، نفس لا باز دوني، نفس لاسباس دو ستوكاج، كو سوا ان كوناب ولا يكون واحد شي تيب دو ستوكاج من اي كونستركتور. وهاد لو اس اكسي وهاد لو اس اكسي باش كنجيروهم بالفيسفير كليون. كنجيبو الفيسفير كليون، سي ان اوتي graphique اولا كنتكونيكطاو ديريكتومون لواحد لو سيرفور ويب تيكون في لو اس اكسي. هنا لو كليون، هذا لوتيليزاتور كيجينا البيسي ديالو كيتكونيكطا بالفيسفير كليون لوغ، ودابا حاليا ولاو ديريكتومون كيتكونيكطاو واحد الانترفاس ويب في لو اس اكسي. بعض المرات كيكون عندنا بزاف ديال لي اس اكسي، في هاد الحاله كنستعملو سكون ابل لو في سنتر، واحد لاكوش لوجيسيال بحال حتى هو كنقدروا نديروه سو فورم دو فيرتوال ماشين، كنحطوه في لو اس اكسي اولا كنجيبو ايكيبمون سيرفر بوحديتو نانستاليو في هاد الفي سنتر هي، وكندخلوا له بالفيسفير كليون بواحد الانترفاس ويب. ملي كندخلوا له كنشوفوا هادو بجوج، دونك هاد الفي سنتر كيمكننا نجيريو هاد لي دو زو اس اكسي من نفس من ان سول امبلاسمون. دونك هذا هو او اس اكسي. ملي كندخلو لهاد الفي سنتر كنشوفو هاد لو اس اكسي وهاد لو اس اكسي، كيولي عندنا واحد لومبلاسمون سونتراليزي باش كنجيريو هاد لي دو زو اس اكسي كي سون ليي لواحد لا باز دو دوني ولا واحد ليكيبمون دو ستوكاج هنايا اللي مسجلين فيه لي في ام. ونقدرو كاع نزيدو ان اوتر ستوكاج باش مثلا نديرو ان باك اب اكسيتيرا. قلنا كندخلو بالانترفاس ويب في لي فيرسيون جداد نيشان لو اس اكسي، اولا الا عندنا بزاف ديال لي زو اس اكسي كندخلو للفي سنتر اللي كيكون ديجا جامع هاد لي زو اس اكسي كاملين بجوج ولا بزاف على حسب الانفرا ديالكم. وفي الغالب في الداتا سنتر بحال دابا كل امبلاسمون كنديرو مثلا 3 لي زو اس اكسي، وتا الا طاح لينا شي واحد كيكونوا الاخرين باك اب ديالو. دونك نكملو l'installation. Next. قالك F11 باش valider. On va valider F11. يعني درت مود افيو خصني نبرك على FN في الكلافي ديال بي سي حتى سي فيرتوال. هنا ديتيكتور 10 جيجا اللي عطيناه نقولو له زيد على الله نمشيو نديرو فرونسي. الفرونسي غتكون الفوق. اوكي تيكتب لينا دابا لو كونط روت، حيت دابا لو اس اكسي باش تجيري واش ادمينسترير خصك يكون عندك واحد لو كونط كيتسمى كونط روت، وكنديرو واحد المود باس. كل او اس اكسي عندو ان كونط روت ديالو مود باس ديالو باش تكونيكط عليه، سوا بهاد الانترفاس ديال فيسفير كليون اولا بغيتي تكونيكط عليه بواحد الانترفاس اللي كنعرفو سيكسيموها ايلو، هو الانترفاس ديال لا جيستيون ديالو تجاري تشوف واش فيه شي باغ واش فيه شي مشكل، تمشي تاكسيدي باش تموديفي لادريساج اي بي ديالو، تزيد فيه لو دي ان اس ديالو لو جيت واي اكسيتيرا، تبدل شحال من بارامتر. اولا كتدخل الانترفاس ديال المانجمنت ديالو باش تجاري لي في ام، باش تشوف ليسباس ستوكاج واش عامر واش باقي. المهم كتجاري عن طريق لو اس اكسي، ما كتمشيش للفي سنتر. الفي سنتر قلنا كيجاري كاع لي زو اس اكسي اللي عندك في الانفرا ديالك الا كنتي زايدهم. دونك نكملو. كنعطيه المود باس ونقولو المود باس هو هذا. دونك كونتينيو.
دونك درنا له المود باس. دابا غادي نكمل. دونك لوبجيكتيف ديال الانستالاسيون ديال لو اس اكس ديالنا هو اننا نحطو فيه دي في ام، دي ماشين فيرتويال. نقدرو نديرو ان اكتيف ديريكتوري مثلا باش يجاري لنا الدومين، نديرو ان سيرفور دو اتش سي بي، ان سيرفور دبليو اس يو اس، ان سيرفور اف تي بي، واحد لو سيرفور دابليكاسيون، ان سيرفور ويب، ان سيرفور دو سيرتيفيكا، نحطو ان سيرفور لينكس. نديرو بزاف ديال لي شوز في هاد لو اس اكس. ان سيرفور دو باك اب مثلا، نديرو اون سوليسيون بحال فيم، بحال ناكيفو، بحال فيريتاس. كاين بزاف ديال لي تيب دو سيرفور نقدرو نديرهم في الانفراستركتور ديالنا. دونك on va dans l'installation, on dit avec DD F11. Donc il est en train d'installer d'abord le SXI 6.0.0. On va aller chauffer un deuxième ESXi. On installe la machine virtuelle واحد فيهم ونشوفوا كيفاش نزيدوا الفي سنتر. ومن عن طريق هذا الفي سنتر نقدروا نديروا الفي موشن، يعني نترونسفيريو une machine d'un ESXi vers un autre sans interruption, sans éteindre la VM. بحال دابا عندنا واحد لو ESXi بغينا نديرو واحد الميزاجور وهو فيه دي ماشين فيرتويال اوتوماتيكمون. ابخي لا فيريفيكاسيون تنفيريفيو لا كومباتيبيليتي، مثلا بغينا نطلعو من 6 ل 7، كنشوفو بعدا الماتيريال ديالنا واش يسوبورتي هذاك الابجريد اللي غنديرو. كيفاش كنديرو هاد القضيه؟ كندخلو للموقع ديال فيموير، عنده هو واحد لا ماتريس ديال الكومباتيبيليتي تيقول لك هاد الماتيريال اللي عندك واش يقدر يسوبورتي الفيرتوال ماشين 7 مثلا، واش ماشي فيرتوال الابجريد فير 7 من لو 6 فير 7. كتدخلو غير مع المارك ديال الماتيريال اللي عندك والموديل، وهو اوتوماتيكمون تيعطيك لا كومباتيبيليتي، تيقول لك واش دوز ولا ما دوزش. قبل ما دير هاد العمليه راه ما خاصك تفيريفي، سينو الا درتيها يقدر يدوز لك، ولكن فريمون كنقول لك انا راه ما ناسوريش لك لو سيبور. في هاد الحاله انت دبر راسك، الا طراتك شي مشكله ولا ما دارش لك شي حاجه ولا تخربق لك الريزو الفيرتوال ديالك، او لا ما كانش شي كومباتيبيليتي مع شي اوتي تيار مثلا انت زايدو في الانفرا ديالك بحال فيم مثلا، المرات تبغي دير واحد لابغريد الوغ كو ما كتكونش اون كومباتيبيليتي مع شي اوتي تيار دايرو انت في الانفراستركتور ديالك. دونك دابا ملي كتقلب لا كومباتيبيليتي وكتشوف انها دايزه، في هاد الحاله كتشد لي في ام كاملين كدوزو من ان اوتر ان دوزيام او سيكسي، ومن بعد عاد كدير. دابا عندنا هنا دي في ام وبغينا نديرو هذا كان 6، كان فيرسيون 6 وبغينا نردوه 7. دونك اش كنديرو؟ قلنا هنا كنفيريفيو هاد الماتيريال هذا واش كومباتيبل انه يطلع ل7 الفيموير 7، وكنقلبو هادشي في السيت ديال فيموير. دابا نمشيو نوصلو ونوريها لكم. من بعد ملي كنديرو هاد العمليه كنشدو هاد لي في ام اترافير الفي سنتر، كنديرو لهم سكون ابل في موشن، يعني كنشدوهم وكنديبلاسيوهم لهاد لو سيكسي الثاني. اتشو داكشي كيكونوا خدامين كنديبلاسيو سوا الكالكول سوا الستوكاج، بجوج اللي بان لك نتايا دوز غير الكالكول مثلا، الستوكاج ديما تيكون هنا وهذا كيبقى خاوي. وفي هاد الحاله ملي كيخوى اش كنديرو؟ كنردوه هاد لو سيكسي اون مود مانتونونس، ونقدروا كاع نخرجوه كاع من في سنتر. وملي كنردوه مود مانتونونس ديك الساعه كنلونسيو الابجريد فيغ لا فيرسيون 7، سوا كنتيليشارجيو هاديك لا ميزاجور وكنديرو لانستالاسيون. المهم حنا غنشوفو هاد العمليه هادي. ملي كتسالي العمليه ديال الابجريد كتشوف ان لي ريزو طلع كلشي، الستوكاج بان، كتحيد له المود مانتونونس وكتشوف هادشي. ومن بعد ملي كتشوف توتي اوكي كترجع له لي في ام ديالو، كترجع لي في ام اللي كانوا باش هذا ما يبقاش عليه الثقل بزاف. وعلى حسب كتشوف هذوك لي في ام اللي موان ريسكي هما اللي كتصيفطهم الاولين باش كتشوف واش هذوك لي في ام كومونيكاو مع لانفراستركتور ديالك ولا لا. ونكملوا الانستالاسيون ديال سيكسي باش ما نطولش عليكم. هنا تيقول لك الانستالاسيون ديسك بيفور، قالك حيد الانستالاسيون ديال الديسك بيفور. ماشي مشكله ندير بحال هكا ما هادش ما علينا. دونك غادي نديرو روبوت السيرفر. انا مابقيتش كنتحكم في الكلافي معرفتش علاش. ندير هكا. دونك دابا غادي نريديماري لو سيرفر. دونك غادي نحيدولو هاد ليزو باش ميديتيكتيش. دابا غيديماري عادي، غيطلب ليا الكونط روت والمود باس ديالي، ومن بعد غادي ندخلو باش نشوفو الانترفاس
ديالو ويطلب لينا من بعد نعطيوه لادريساج اكسيتيرا. دونك دابا كيدير لو شارجمون، نخليه واحد شويه فين ما يسالي الشارجمون ديالو. عندي الطياره هنا. فوالا ميتنون ها هو دار لانستالاسيون، خدا اون ادريس اي بي، خداها من دي اتش سي بي، حيت في الفيم وير عندو واحد لادريس، عندو كوم ان سيرفور دي اتش سي بي. هادشي غادي نبدلو باش نفيريفيو لاكسي ليه. دابا حنا هادرا غير فيرتوال، نحلو النافيغاتور ونسييو ناكسيديو لهاد. كاين هاد الفيم وير فيسفير كليون، نقدرو نتيليشارجيو ولا ندوزو اترافيغ لو ويب. المهم تا هو نتيليشارجيو ونجربوه. تاك انستاليوه، سي ان اكزيكوتابل كليون، كينستالي واحد كليون اللي كيعطيك لاكسي هنا كيف شفت صور، او كنستاليو في البيسي ديال لو كليون. السيرفر هادي كيكون اصلا هو في لاصال ديال لي سيرفور بعيد علينا حنايا، ولكن تندخلو بهداك الفيسفير كليون. دابا حنا هذا هو البيسي ديال الخدمه، وكاين هنا واحد الفرق بيننا وبين هنايا. هذا لاصال ديال لي سيرفور، صال خاصه بلي سيرفور بعيد علينا، كندخلو ليها غير عن طريق لا. دابا حنا بغينا ندخلو لهاد لو سيكسيون، ندخلو بلادريس اي بي ديالو اللي سجلها اللي عطاها لنا هنايا. ها هي 192 168 71 128. دونك نجيو هنا ونكتبوها 192 168. شوف 71 28 28 هاك. دونك كيف تيليشارجينا دابا هاد ليكزي غنستاليوه. هاد ليكزي يكون عندو في بيسي ديال لو كليون ديالنا، كيتانستالو في كاع لي ماشين ديال الناس اللي جاراو هاد لو سيكسي ولا هاد ولا لانفراستركتور. اولا كندخلو بالويب. الويب شنو قلنا تنديرو هاد لادريس اي بي 192 168 71 28 الرقم. غادي يدور شي شويه نبينغيو على لادريس حيت حنا انستاليناه. تاك مدخلش، دونك كاين شي بلوكاج كيلكو باغ. هذا خليه يمشي تانستالا، نخليو لو بينغ غادي ونشوفو نديرو ترابل شوتينغ ديال هاد. هادشي تقدر طيحو فيه نتوما باش تكونيكطا ليكم. نمشيو لهاد الفيرتوال ماشين ونشوفو لا كارت ريزو ديالها شنو هي شنو فيها. دونك نديرو السيتين، هادي هو الانترفاس ديال لا كارت ريزو. ها هو دونك نيتورك، دونك برايفسي، دونك هو ناط مناطي خصنا بريدجيو. تاك ونقولو خود بحال انا كنستعمل لا كارت ريزو ديالي. نورمالمون دابا خاصو يبينغي عليها. شوف شنو خدا، نديرو اف 2. دابا غادي ندخلو الانترفاس ديالو باش نشوفو شنو عنده في الادريساج. مزيان الادريساج مزيان، تو فا بيان. نحيدو هاد البي في 6. نشوفو هادي فين وصلت في الانستالاسيون. نيكست نيكست ديما سويفون سويفون ساهلة معنا. هدا تيدير ديماراج، نتسناو. نشوفو واش ياخدنا. نورمالمون خصو ياخد اون اوتر ادريس، بدلنا لو تيب دو ريزو.
فوالا كيف كتشوفوا راه بدل لادريس. دونك نحبسو البينغ حيت بدل هو دار واحد مغاديش نولي دابا هادي اللي كيبينغي عليها. اش كندير حتى انا شنو كيبينغي عليها. إذا غادي تدخل لينا هنا 100%. فوالا نديرو هكا نقولو ورينا كونتينيي ماشي مشكل عندنا السيرتيف. قالك هادشي راه قديم عندك عمي خاصك تدخل بلوتي اللي دايرين لك تيليشارجيه من هنا. هو هذا اللي تيليشارجيناه هو هذا النيت. دونك هاد الفيرسيون قديمة حنا نتسناو فيه التيليشارجا. ولا تشوف لي داتا ستور ديالي اللي عندي من هنا ندخلو الروت ونديرو المود باس ديالنا اللي دخلنا به. يمكن مكتشوفش المشكل. فوالا هاهي الداتا ستور ديالو ديال لو اس اكس. الداتا ستور ديالو على السباس ديالها الكاباسيتي ديالها راه سكي فيد فيها. هاد الداتا ستور هذا هو الستوكاج اللوكال ديال هاد لو اس اكس. دونك حنا بيسكو عندنا اون فيرسيون اونسيان خاصنا نتسناو حتى يتانستالا في ام وير فيسفير كليون. دونك حنا باش ندخلو لهاديك لادريس باش ندخلو لو اس اكس خاصنا نطابيو في النافيغاتور هاد لادريس اي بي هادي. دونك هاد لادريس اي بي فراق حطو هنا غندخلو نشوفو غير الداتا ستور على حسب هاد الفيرسيون 6 فيرسيون قديمة. On va essayer d'accéder à notre navigateur. باش تشوفوا انه غادي يعطينا لو ميم ميساج. دونك تاك vous voyez هنا كيعطينا نفس الميساج نفس لي فوتو. قال لنا واش بغيتي تدخل تيليشارجي فيرتوال ابلاينس ولا تيليشارجي الا كنتي عندك ان تروك فيرتوال تانستالي هنايا باش تكونيكتا لو سيكسي. سينو تانستالي واحد ليكسي هو هذا اللي كنستاليو حنايا حاليا اولا تانستالي واحد لانستال في لينكس هو اولا تدخل تشوف لي باز دوني اللي عندك. دونك لوتي تانستالا تاك ملي كيتانستالا كيدير واحد ليكون. هنا هنا كتدخل لادريس اي بي هي هادي لادريس اي بي ديال اس اكس. كتقول له الروت كتقول له المود باس صافي كتقول له كونيكسيون. هنا كتينيوري هذا كيسولك على السيرتيف كتينيوريها وغيدخل دابا وغيوريك الانترفاس جرافيك ديال لو اس اكس اللي دخلنا له عن طريق في ام وير فيسفير كليون. وهنا كيقول لك راه عندك واحد لا ليسونس ديال ستينيوم. دونك ها هو دخل لينا هنا فيه لانفونتير. هنا ملي كتانستاليه ملي كتزيد لي في ام بحال دابا كنكريو مثلا نوفيل ماشين فيرتوال كيزيدو من هنايا. هنا كيعطيك الريزومي تيقول لك الفابريكون ديال الماتيريال ديالك شنو فيه لي سوكيت بروسيس اكسيتيرا. هنا تيقول لك الداتا ستور اللي عنده لوكال اس اس دي ديالو فيها لا كاباسيتي ديال 2.50 جيجا 2.5 في ام وير هذا الفي ام نيتورك ماشين فيرتوال اللي في هاد لو اس اكس حاليا ما عندنا حتى شي وحده. ها الفيرسيون ديالو تيقول لك هي 6.0.0 وهذا البندل ديالو شحال كيكونسومي ديال لي ريسورس لي بيرفورمانس ديالو الكونفيغوراسيون ديالو. بحال دابا بغيتي تزيد شي حاجه في الريزو كتزيد هنايا كتشوف عنده اون كارت ريزو اللي هي الفي ام وير نيتورك هي اللي كندخلو بها باش كنجيريو باش كنديرو الماناجمنت وباش كنجيرو لي في ام لي زادابتاتور ريزو لي كارت ريزو كذا. ها هي الكارت ريزو. ستوكاج تيقول لك عندك ان سول ستوكاج تقدر تزيد ان اوتر ستوكاج اجوتي دو ستوكاج. من بعد عاد نحاولو نزيدو ان ستوكاج بون سكون ابيل لوبن فايلر بحال واحد لابلاينس اللي كيجي هداك هو انتيليجون باش يدير ان ستوكاج سي بون صافي. هادشي اللي نقدرو نشوفو ليطا دو سونتي لي زوتيليزاتور. حاجه اخرى هي لي ليسونس. هنا دي ان اس الا بغيتي تشوف دي ان اس ديالك اللي عندك دي اتش سي بي اللي كيعطيك لادريساج نورمالمون هذا راه سي لا بوكس ديالي اللي عندي هنايا بحال الموتور. دونك هادشي اللي كاين غنشوفو هادشي من بعد avec plus de détails. هنا utilisateur ceux qui peuvent gérer ou administrer l'outil et le SXI les événements. اللي عندك شي événement باش كدير l'analyse ديالك باش تشوف واش كاين شي سيرفيس كيطيح شي سيرفيس كي interroger le SXI. هنا les autorisations
دونك هادشي اللي كاين. لي رول هما هادو اللي شفنا توتالور في لي جورنال سيستم. دونك معندناش بزاف ديال الحوايج في الOS X. دونك هي الانستالاسيون ديالو كنتمنى انها تكون مفهومه، ولا عندو شي سؤال يخلي ليا في الكومونتير. باش تشوفوا لا فيرسيون ديال فيموار كيف كنا قلنا تجينا اد ديال ابروبو، هناك هاديك لا فيرسيون. دونك شكرا على المتابعه، والى فيديو اخر في السلسله ديالنا ديال فيموار. مع السلامه.
السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو كيفاش نانستاليو لو سيكسي، غنحلو النافيغاتور بأسرع وقت، غندخلو للفي ام وير. الفي ام وير خاصك تكري ان كونت، أنا عندي ديجا ان كونت، دونك اللي معندوش يكرييه كليكي تو سامبلومون على لوغين، بيسكو جي ديجا ان كونت نورمالمون غادي يدخل دابا لوغين كاستمر كونيكشن كاستمر كونيكت، دونك غادي يدخل لينا هنا اوتوماتيكمون. اللي معندوش ان كونت يجي كريي هنا رسائل يدير اي معلومات عشوائيين يكتبهم، المهم هو يكري ان كونت يستطيع انه يتيليشارجي الايزو ديال لو سيكسي. دونك انا اوثنتيفيا ديجا لو كونت انجستري، هو كيدخل VMware Customer Connect. باش نتيليشارجيو الايزو غنجيو لهنايا البرودكت، من بعد غادي نجيو هنا غنديرو VMware VSphere Hypervisor، غنديرو View Download Components، نختارو لا فيرسيون، غادي نختار انا لا فيرسيون 6، كاينه 7 ولكن غنخليهم نديرو 6 حيت نقدرو نديرو ان تي بي ديال ابجريد ديال من 6 ل 7 مثلا. ندير داونلود، هنا غادي يعطيني ديجا انا اونجستري. شنو تيقول لينا؟ ليسونس يو هاف نوت ريجستر ذيس برودكت، خاص تسجل على هاد البرودكت. غندير ريجستر، دونك جوب تايتل نعطيك شنو انجينيور، دابا بعد دابا تا هو محامي ولا مدير. دابا هنا هادشي ايمان، انا قريت ايمان شنو هي هادي؟ شنو هادي؟ اي اجري سي ذات. دونك ملي سجلنا في هذا عطانا هنا التيليشارجمون ديال VMware VSphere Hypervisor. هذا 6.7 عندو لابديت 3، هذا لابديت 2. المهم حنا نختارو 6. فين هي 6 افيك لي بينير 6؟ نختارو هادي تو سامبلومون كاع. ليسونسيال هو هذا تيست، غنديرو انكلو VMware تشوز، دونك نتيليشارجيو هاد ليماج هادي داونلود، اوتوماتيكمون يقولي فين تحط هاد الداونلود. نديرو هنايا ندير ايزو، ندير ايزو نحط فيها لي زيزو ديالي تاك. دونك ها هو دار لو تيليشارجمون، لا تاي ديال لو فيشيي تاك 300 كيلوبايت، سيتي رابيد. au cas où لا بغيتو تفيريفيو لا سيكوريتي بحال دابا هنا هذا شاسام على 887 باش هذا العرف ديالو باش كيقول لك واش او كور دو تيليشارجمون اسكي لا موديفي. فوين زيب 7 زيب انا عندي هذاك لو تيستر اللي كيتيستي اللي تيتيستي العرف ديالو، دونك غنديرو شاوان حيت عندنا شاوان هو غادي يفيريفي ليا. كيف كتشوف هادي بحال زيرو اف العرف هو هذاك، ما دارش باش موديف داك تيسالي 277 حتى هنا كيسالي 277. دونك الفيشي لي بون. هنا تيليشارجينا ايزو، كنحملو الفي ام وير ورك ستيشن باش نانستاليو باش نخدمو بلو اس سي لي فيرتواليزاسيون فيرتواليزاسيون باش نانستاليو دي في ام في هاد لو اس سي. دابا غنفرضو ان عندنا ماتيريال وغنجيبو هاد لو اس سي نحطو فيه، نحطو في هذاك الماتيريال كو سوسوا ان اش بي ولا دال ولا نيمبورت كال سيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك نديرو تيليشارجي، نجيبو هنا ونحطو ليزو ديالنا تاكس نيكست. هنا تو بريسيزي لومبلاسمون، دونك لومبلاسمون نديرو في دي نديرو هنايا لي في ام هي فيرتوال ماشين وراهم لي سيكسي تاك. مثلا نحطو لي الدوسي ديالنا نحطو هنايا يعني فيشي كونفيغوراسيون فيشي ديسك نحطو كامل هنا. داك الشيء بغيتي تعطيه في ليسباس ولو سيكسي نقدر نعطيه 10 مثلا. سي جوست هنا اون فا اونجستري لي فيشي في ان سول فيشي، بغيتي نقول في ديسك سينجل فايل فيشي واحد ولا بزاف ديال الفايل نديرها فيشي واحد ونديماريو لا في ام ديالنا. وهنا غادي يلونسي لينا لانستالاسيون ديال لو سيكسي. في الحاله العاديه كيكون عندنا واحد الماتيريال وكنجيبو مثلا نرسم لكم بالنسبه للمثال، يكون عندنا واحد الماتيريال بحال هكا، تنجيبو واحد ليكيبمون من واحد لا مارك كو سوا اش بي ولا ديل ولا سامسونج ولا اللي عجبكم برودوي اللي عجبكم، وكنجيبو كنحطو تنانستاليو فيه هذاك الاو ديال اللي كيسميوه لو اي سيكسي. دون سيت او اس لا هو اللي كيدير لنا ديك لاكوش ديال فيرتواليزاسيون، هو ليبيرفيزور. وفوق هاد ليبيرفيزور هذا هو ليبيرفيزور اللي تيكون في الماتيريال، وهاد ليبيرفيزور هو اللي كيخلينا كيعطينا واحد الانترفاس غرافيك اللي فوقو كنانستاليو وكنديرو لي في ام، نديرو في ام ويندوز في ام لينكس بليزيور في ام ديال هذا، وكنقدروا نليو مع هاد لو 6 نقدروا نليو واحد ستوكاج تيكون سوا بوغ سوفغاردي هاد لي في ام، يعني لي فيشي دو ستوكاج ديالهم ولا لي فيشي دو كونفيغوراسيون ديالهم كيكونوا في هاد لو ستوكاج هذا هنايا، تيكون ستوكاج ناز ولا سان ولا على حسب لو تيب ديالو. هنا هذا هو الستوكاج ديالو، ماشي الستوكاج ديالو هو كماتيريال، هو كماتيريال تيكون عند واحد الستوكاج لوكال كنخدموش به حنا، كندوزو اترافير واحد الستوكاج ريزو افيك ريسكازي بروتوكول ريسكازي، كنكونيكطاو لهذاك الستوكاج وكنليو هنايا وكيولي يبان لينا بحال سو فورم دان ديسك سور لوكيل كنانستاليو لي فيرتوال ماشين. وكنقدروا نزيدو ان اوتر سيكسي هنايا
وكنليوه حتى هو لهاد الستوكاج، كيوليو يشوفو بجوج نفس لو ستوكاج، نفس لا باز دوني، نفس ليسباس دو ستوكاج، كو سوا ان كوناب ولا يكون واحد شي تيب دو ستوكاج من اي كونستركتور. وهاد لو سيكسي وهاد لو سيكسي باش كنجيروهم بالفيسفير كليون. كنجيبو الفيسفير كليون، سي ان اوتي جرافيك، اولا كنتكونيكتاو ديريكتومون لواحد لو سيرفور ويب تيكون في لو سيكسي. هذا لو كليون، هذا لوتيليزاتور كيجينا البي سي ديالو كيتكونيكتا بالفيسفير كليون لوغ. ودابا حاليا ولاو ديريكتومون كيتكونيكتاو واحد الانترفاس ويب في لو سيكسي. بعض المرات كيكون عندنا بزاف ديال لي سيكسي، في هاد الحاله كنستعملو سكون ابل لو في سنتر، واحد لاكوش لوجيسيال بحال حتى هو كنقدروا نديروه سو فورم دو فيرتوال ماشين، كنحطوه في لو اس اكس، اولا كنجيبو ايكيبمون سيرفر بوحديتو كنصايبو في هذا الفي سنتر هي، وكندخلوا له بالفيسفير كليون بواحد الانترفاس ويب. ملي كندخلوا له كنشوفوا هادو بجوج. دونك هاد الفي سنتر كيمكننا نجيريو هاد لي دو زو اس اكس من نفس من ان سول امبلاسمون. دونك هذا هو او اس اكس. ملي كندخلوا لهاد الفي سنتر كنشوفوا هاد لو اس اكس وهاد لو اس اكس، كانوا كيولي عندنا واحد لومبلاسمون سونتراليزي باش كنجيريو هاد لي دو زو اس اكس كي سون ليي لواحد لا باز دو دوني ولا واحد ليكيبمون دو ستوكاج هنايا اللي مسجلين فيه لي في ام. ونقدروا كنزيدو ان اوتر ستوكاج باش مثلا نديرو ان باك اب اكسيتيرا. قلنا كندخلوا بالانترفاس ويب في لي فيرسيون جداد نيشان لو اس اكس، اولا الا عندنا بزاف ديال لي زو اس اكس كندخلوا للفي سنتر اللي كيكون ديجا جامع هاد لي زو اس اكس كاملين بجوج ولا بزاف على حسب الانفرا ديالكم. وفي الغالب في الداتا سنتر بحال دابا كل امبلاسمون كنديرو مثلا 3 لي زو اس اكس، وتا الا طاح لينا شي واحد كيكونوا الاخرين باك اب ديالو. دونك نكملوا الانستالاسيون. نيكست قال لك اف 11 باش تفاليدي، اون فاليدي اف 11 يعني درت مود افيون. خصني بالك على اف ان في الكلافي ديال بي سي اف سي فيرتوال. هنا ديتيكتور 10 جيجا اللي عطيناه نقولوا له زيد على الله صافي. نمشيو نديرو فرونسي، الفرونسي غتكون الفوق. اوكي تيكتب لينا دابا لو كونت روت، حيت دابا لو اس اكسي باش تجيري باش ادمينسترا خصك يكون عندك واحد لو كونت يتسمى كونت روت، وكنديرو واحد المود باس. المود باس كل او اس اكسي عنده ان كونت روت ديالو المود باس ديالو باش تكونيكت عليه، سوا بهاد الانترفاس ديال فيسفير كليون، اولا بغيتي تكونيكت عليه بواحد الانترفاس اللي كنهزو سيكسيمو غايلو، هو الانترفاس ديال لا جيستيون ديالو تجاري تشوف واش فيه باغ واش فيه مشكل، تمشي تاكسيدي باش تموديفي لادريس اتش تي بي ديالو، تزيد فيه لو دي ان اس ديالو لو جيت واي اكسيتيرا، تبدل شحال من بارامتر. اولا كتدخل الانترفاس ديال المانجمنت ديالو مانجمنت باش تجاري لي في ام، باش تشوف تشوف ليسباس ستوكاج واش عامر واش باقي. المهم كتجاري من عن طريق لو اس اكس، ما كتمشيش للفي سنتر. الفي سنتر قلنا كيجاري كاع لي زو اس اكس اللي عندك في الانفرا ديالك اللي كنتي زايدهم. دونك نكملو. كتعطي المود باس، نقولو المود باس هو هذا. دونك كونتيني. دونك درنا له المود باس. دابا غادي نكمل. دونك لوبجيكتيف ديال الانستالاسيون ديال لو اس اكس ديالنا هو اننا نحطو فيه دي في ام، دي ماشين فيرتوال. نقدرو نديرو ان اكتيف ديريكتوري مثلا باش يجاري لنا الدومين، نديرو ان سيرفور دي اتش سي بي، ان سيرفور دو في اس يو اس، ان سيرفور اف تي بي، واحد لو سيرفور دابليكاسيون، ان سيرفور ويب، ان سيرفور دو سيرتيفيكا، نحطو ان سيرفور لينكس. نديرو بزاف ديال لي شوز في هاد لو اس اكس. ان سيرفور دو باك اب مثلا نديرو اون سوليسيون بحال فيم بحال ناكيفو بحال فيريتاس. كاين بزاف ديال لي تيب دو سيرفور نقدرو نديرهم في الانفراستركتور ديالنا. دونك دار الانستالاسيون غنزيدو ندير لي اف 11. Donc il est en train d'installer d'abord le SXI 6.0.0. من بعد غادي نشوفو نزيدو un deuxième ESXi ونانستاليو واحد لا ماشين فيرتوال في واحد فيهم، ونشوفو كيفاش نزيدو الفي سنتر. ومن عن طريق هاد الفي سنتر نقدرو نديرو الفي موشن، يعني نترونسفيريو اون ماشين دان ESXi vers un autre sans interruption sans éteindre la VM. بحال دابا عندنا واحد لو ESXi بغينا نديرو واحد الميزاجور وهو فيه دي ماشين فيرتوال اوتوماتيكمون. ابخي لا فيريفيكاسيون تنفيريفيو لا كومباتيبيليتي، مثلا بغينا نطلعو من 6 ل 7 كنشوف بعدا الماتيريال ديالنا واش يسوبورتي هذاك الابجريد اللي غنديرو. كيفاش كنديرو هاد القضيه؟ كندخلو للموقع ديال فيموير عنده هو واحد لا ماتريس ديال الكومباتيبيليتي، تيقول لك هاد الماتيريال اللي عندك واش يقدر يسوبورتي الفيرتوال ماشين 7 مثلا، واش ماشي فيرتوال ابجريد فير 7 من لو 6 فير 7. كتدخلو غير مع المارك ديال الماتيريال اللي عندك والموديل، وهو اوتوماتيكمون تيعطيك لا كومباتيبيليتي، تيقول لك واش دوز ولا ما دوزش. تقول دير هاد العمليه راه ما خاصكش تفيريفي، سينو الا درتيها يقدر يدوز لك، ولكن فريمون كيقول لك انا راه ما ناسيوليش لك لو سيبور في هاد الحاله. انت دبر راسك الا طرات شي مشكله ولا ما دارش شي حاجه ولا تخرب لك الريزو الفيرتوال ديالك، اولا ما كانش شي كومباتيبيليتي مع شي اوتي تيار مثلا انت زايدو في الانفرا ديالك بحال فيم مثلا. ما عرفتش تقدر دير واحد الابجريد الوغ كو
ما كتكونش اون كومباتيبيتي مع شي اوتي تيير داير انت في الانفراستركتور ديالك. دونك دابا ملي كتقلب لا كومباتيبيتي وكتشوف انها دايزه، في هاد الحاله كتشد لي في ام كاملين كدوزو من ان دوزيام او اس اكس اي، ومن بعد عاد كدير دابا عندنا هنا دي في ام، وبغينا نديرو هذا كان 6، كان فيرسيون 6، وبغينا نردوه 7. دونك شنو كنديرو قلنا الا كنفيريفيو هذا الماتيريال هذا واش كومباتيبل انه يطلع 7 الفي ام وير 7، وكنقلبوا هادشي في السيت ديال في ام 1. دابا نمشيو نوصلوا ونوريها لكم. من بعد ملي كنديرو هاد العمليه كنشدو هاد لي في ام اترافير الفي سنتر، كندير لهم سكون ابل في موشن، يعني كنشدوهم وكنديبلاسيوهم لهاد الفي 6 الثاني. اتشو داكشي كيكونوا خدامين كنديبلاسيو سوا الكالكول سوا الستوكاج بجوج اللي بان لك نتايا خاص دوز غير الكالكول. مثلا الستوكاج ديما تيكون هنا وهذا كيبقى خاوي، وفي هاد الحاله ملي كيخوى اش كنديرو كنردوه هاد الفي 6 اون مود مانتونونس، ونقدروا كاع نخرجوه كاع من في سنتر. وملي كنردوه مود مانتونونس ديك الساعه كنلونسيو الابجريد فيغ لا فيرسيون 7، سواء كنتيليشارجيو ديك لا ميزاجور وكنديرو الانستالاسيون. المهم حنا غنشوفوا هاد العمليه هادي ملي كتسالي العمليه ديال الابجريد كتشوف ان لي ريزو طلع كلشي الستوكاج بان، كتحيد له المود مانتونونس وكتشوف هادشي، ومن بعد ملي كتشوف توتي اوكي كترجع له لي في ام ديالو، كترجع لي في ام اللي كانوا باش هذا ما يبقاش عليه التشغل بزاف. وعلى حسب كتشوف هذوك لي في ام اللي موان ريسكي هما اللي كتستخدم الاولين باش كتشوف واش هذوك لي في ام كومينيكا مع لانفراستركتور ديالك ولا لا. ونكملوا الانستالاسيون ديال السيكسي باش ما نطولش عليكم. هنا تيقول لك الانستالاسيون ديسك بيفور، قال لك حيد الانستالاسيون ديال الديسك بيفور. ماشي مشكله ندير بحال هكا ما هادش ما علينا. دونك نديرو الراس ديال البوست السيرفر. انا مابقيتش كنحكم بالكلافي معرفتش علاش ندير هكا. دونك دابا غادي نريديماري لو سيرفر. دونك غادي نحيدو له هاد ليزو باش ما يديتيكتيش. دابا غادي يديماري عادي، غيطلب ليا الكونت روت والمود باس ديالي، ومن بعد غادي ندخلو باش نشوفو الانترفاس ديالو، ويطلب لينا من بعد نعطيوه لادريساج اكسيتيرا. دونك دابا كيدير لو شارجمون، نخليه واحد شويه فين ما يسالي الشارجمون ديالو. عندي طياره فوالا. ميتنون هو دار الانستالاسيون، خدا اون ادريس اي بي، خداها من دي ار سي بي، حيت في الفي ام وير عنده واحد لادريس، عنده كوم سيرفور دي ار سي بي. هادشي غادي نبدلو باش نفيريفيو لاكسي ليه. دابا حنا غير فيرتوال نحلو النافيغاتور ونسيو ناكسيديو لهاد. كاين هاد الفي ام وير فيرسيون كليون نقدرو نتيليشارجيو ولا ندوزو اترافير الويب. المهم تا هو نتيليشارجيو ونجربوه. تاك انستاليو سي ان اكزيكوتابل كليون، كينستالي واحد الكليون اللي كيعطيك لاكسي هنا كيفاش متصور، او كنستاليو في البيسي ديال الكليون. والسيرفر هادي كيكون اصلا هو في لاصال ديال لي سيرفور باين علينا هنايا، ولكن تندخلو بهذاك البيسي كليون. دابا حنا هذا هو البيسي ديال الخدمه، وكاين هنا واحد الفرق بيننا وبين هنايا. هذا لاصال ديال لي سيرفور، لاصال خاصه بلي سيرفور بعيد علينا، كندخلوا ليها غير عن طريق لا. دابا حنا بغينا ندخلوا لهاد السيكسيون ندخلوا لادريس اي بي ديالو اللي سجلها اللي عطاها لنا هنايا، ها هي 192 168 71 128. دونك غنجيو هنا وغنكتبوها 192 168 شوف 71 28 28 هاك. دونك كيف تيليشارجينا دابا هاد ليكسون انستاليو هاد ليكزيم كيكون في البيسي ديال الكليون ديالنا، كيتانستالو كاع لي ماشين ديال الناس اللي جاراو هاد لو سيكسي ولا هاد ولا الانفراستركتور. اولا كندخلو بالويب. الويب شنو قلنا تنديرو هاد لادريس اي بي 192 168 71 28 الرقم. غادي نموبيلو شي شويه نبينغيو على لادريس حيت حنا انستاليناه. داك مدخلش، دونك كاين شي بلوكاج كيلكو باغ. هذا خليه مشيت انستالا. نخليو البينغ غادي ونشوفو نديرو ترابل شوتينغ ديال هاد شي تقدر تاخد فيه نتوما. انا مشيت كونيكتو ليكم نمشيو لهاد الفيرتوال ماشين ونشوفو لا كارت ريزو ديالها شنو هي شنو فيها. دونك ندير السيتين، هادي هو الانترفاس ديال لا كارت ريزو. ها هو دونك نيتورك، دونك برايفسي، دونك هو ناط مناطي خصنا بريدجيو. داك ونقولو خود بحال انا كنستعمل لا كارت ريزو ديالي. نورمالمون دابا خاصو يبينغ عليها. شوف شنو خدا نديرو اف 2
دابا غادي ندخل الانترفاس ديالو باش نشوف شنو عنده في الادريساج. مزيان الادريساج مزيان tout va bien. نحيدو IPv6. نشوفو هادي فين وصلت في الانستالاسيون. نيكست ديما سويون ساهلة معنا. هذا تيدير الديماراج نتسناو. نشوفو واش غياخدنا نورمالمون خصو ياخد لينا اون اوتر ادريس. بدلنا لو تيب دو ريزو. فوالا كي كتشوفو راه بدل الادريس. دونك نحبسو البينك حيت بدل هو واحد باش دابا هادي اللي كيبينكي عليها. اش كندير حتى انا شنو كيبينكي عليها. اذا غادي تدخل لينا هنا 100%. فوالا نديرو هكا نقولو ورينا كونتينيي شي مشكل عندك سيرتيف. قالك هادشي راه قديم عندك عمي خاصك تدخل بلوتي اللي دايرين لك تيليشارجي من هنا. هو هذا اللي تيليشارجيناه هو هذا النيت. دونك الفيرسيون قديمه حنا نتسناو شي تيليشارجا. هو تشوف لي داتا ستور ديالي اللي عندي من هنا وندخلو الروت ونديرو المود باس ديالنا اللي دخلنا به. يمكن ما كتشوفش باين مسكين. فوالا هاي الداتا ستور ديالو ديال لو اس اكس. الداتا ستور ديالو على السباس ديالها الكاباسيتي ديالها راه سكي فيد فيها. هاد الداتا ستور هذا هو الستوكاج لوكال ديال هاد لو اس اكس. دونك هنا بيسك عندنا اون فيرسيون اونسيان خاصنا نتسناو حتى يتانستالا الفيموار فيسفير كليون. دونك هنا باش ندخلو لهاديك لادريس باش ندخلو لو اس اكس خاصنا نطابيو في النافيغاتور هاد لادريس اي بي هادي. دونك هاد لادريس اي بي فراق حطو هنا غندخلو نشوفو غير الداتا ستور على حسب الفيرسيون 6 فيرسيون كليون. On va essayer d'accéder à notre navigateur. باش تشوفو انه غادي يعطينا لو ميم ميساج. دونك تاك vous voyez هنا كيعطينا نفس الميساج نفس لي فوتو قال لنا واش بغيتي تدخل تيليشارجي فيرتوال ابلاينس ولا تيليشارجي الا كنتي عندك ان تروك فيرتوال تانستالي هنايا باش تكونيكتا لو سيكسي. سينو غتانستالي واحد ليكساي هو هذا اللي كنستالي حنايا حاليا او باش تانستالي واحد لانستال في لينكس هو ولا تدخل تشوف لي باز دوني اللي عندك. دونك لوتي تانستالا تاك ملي كيتانستالا كيدير واحد ليكون هنايا هنا كتدخل لادريس اي بي هي هادي لادريس اي بي ديال لو سيكسي كتقول له الروت كتقول له المود باس صافي كتقول له كونيكسيون. هنا كتينيوري هذا كيسولك على السيرتيف كتينيوريها وغيدخل دابا وغيوريك الانترفاس جرافيك ديال لو سيكسي اللي دخلنا له عن طريق فيموار فيسفير كليون. وهنا كيقول لك عندك واحد لا ليسونس ديال 6 يوم. دونك هو خلينا هنا فيه لافونتير. هنا ملي كتانستاليه ملي كتزيد لي في ام بحال دابا كنكريو مثلا نوفيل ماشين فيرتوال كيزيدو من هنا. هنا كيعطيك الريزومي تيقول لك الفابريكون ديال الماتيريال ديالك شنو فيه لي سوكيت بروسيس اكسيتيرا. هنا تيقول لك الداتا ستور اللي عنده اللوكال اس اس دي ديالو فيها لا كاباسيتي ديال 2.50 جيجا 2.5 فيموير هذا الفيم نيتورك ماشين فيرتوال اللي في هاد لو اس اكس بحال اللي ما عندها حتى شي وحده. ها الفيرسيون ديالو تيقول لك 6.0.0 وهذا البندل ديالو شحال كيكونسومي ديال لي ريسورس لي بيرفورمانس ديالو الكونفيغوراسيون ديالو. بحال دابا بغيتي تزيد شي حاجه في الريزو كتزيد هنايا كتشوف عنده اون كارت ريزو اللي هي الفيموار نيتورك هي اللي كندخلو بها باش كنجيريو باش نديرو المانجمنت وباش كنجيرو لي في ام لي زادابتاتور ريزو لي كارت ريزو كذا. ها هي الكارت ريزو ستوكاج تيقول لك عندك ان ستوكاج تقدر تزيد ان اوتر ستوكاج اجوتي دو ستوكاج. من بعد عاد نحاولو نزيدو ان ستوكاج بون سكون ابل اوبن فايلر بحال واحد ابلاينس اللي كيجي هذاك واحد اللي يجي هذاك ان ستوكاج سي بون صافي. داكشي اللي نقدرو نشوفو لي داتا سونتي لي زوتيليزاتور. حاجه اخرى هي لي ليسونس هنا دي ان اس. لا بغيتي تشوف دي ان اس ديالك اللي عندك دي اتش سي بي اللي كيعطيك لادريساج نورمالمون هذا سي لا بوكس ديالي اللي عندي هنايا بحال الروتور
Donc هادشي اللي كاين. غنشوفو هادشي من بعد avec plus de détails. Maintenant, utilisateurs, ceux qui peuvent gérer ou administrer l'outil AWSXI. Les événements, il y a شي événement باش كدير l'analyse ديالك باش تشوف واش كاين شي سيرفيس كيطيح، شي سيرفيس interroger le SXI. هنا les autorisations. دونك هادشي اللي كاين. لي رول هما هادو اللي شفنا tout à l'heure في لي جورنال سيستم. دونك معندناش بزاف ديال الحوايج في الSXI. دونك تنبدا الانستالاسيون ديالو، كنتمنى انها تكون مفهومه، ولا عندك شي سؤال خلينا ليا في الكومونتير. باش تشوفوا لا فيرسيون ديال فيموار كيف كنا قلنا تجينا اد ديال ابروبو، هنا كتلك لا فيرسيون. دونك شكرا على المتابعه، والى فيديو اخر في السلسله ديالنا ديال فيموار. مع السلامه.